Hello, my dear Junior 4 students. Today we are going to start our third concept from Unit 1, which will talk about the light and sign. But please don't forget to study well all the questions which are in the Facebook page and to try to answer all the uploaded quizzes. And let's start. حابة ابتدي الكونسبت الثالث بتاعنا بسؤال مهم جدا جدا جدا. لو انا جيت قلت لكم احنا بنشوف ازاي او ازاي احنا بنقدر نشوف بعض او بنشوف كل حاجه حوالينا، اكيد some of you هيجوا يقولوا لي ان ده سؤال بديهي جدا يا ميس، ان احنا بنشوف من خلال الايز، ان الايز هي الاورجن اللي مسؤوله عن السنس بتاعت السايت او الفيجن، فبالتالي هي الايز هي اللي مسؤوله عن الرؤيه. بس this is not a correct answer at all. دي مش اجابه صحيحه خالص. ليه بقى؟ لأن لو أنت قاعد مثلا في يوم من الأيام في بيتك وفجأة النور قطع، إيه اللي بيحصل؟ هل أنت دلوقتي بتقدر تشوف أي حاجة حواليك؟ دلوقتي أنت قاعد in a dark area, completely dark area، وبالذات لو بالليل كمان، يعني مفيش حتى sunlight داخلك. هل أنت دلوقتي بتعرف تتعامل عادي؟ أكيد لأ. طب ما عينك موجودة دلوقتي، الأورجن أوف فيجن موجود دلوقتي، هل أنت قادر تشوف أي حاجة حواليك؟ برضو أكيد لأ. اول حاجه بتيجي في بالنا ان احنا نبتدي نعمل ايه؟ ندور على اي سورس اوف لايت، اللي يولع كاميرا، اللي يولع الموبايل تورش بتاعه، اللي يولع الموبايل حتى يطلع لايت من السكرين، اللي يحاول يدور على شمعه، اللي يحاول لو في اي فلاش لايت في البيت يبتدي نولعه. تمام؟ مش ده بيحصل؟ ليه؟ لان الحقيقه احنا واحنا بنعتمد على عمليه النظر دي او عايزين نشوف حوالينا، احنا مش بنعتمد على عينينا. عينينا طبعا هي الاساس، هي الاورجن اوف فيجن، بس في احنا من غير لايت، احنا without the existence of light we won't be able to see anything around us. although ان عينينا موجوده، بالرغم ان عينينا موجوده في وشنا. تمام؟ تعالوا نفهم الكونسبت ده بالراحه جدا، وده التارجت من الكونسبت ده، ان احنا نفهم اكتر واكتر عن الفيجن والسايت. بيقول لك ايه؟ بيقول لك imagine the power goes out at night and you cannot turn on any light. تدي الكهرباء تقطع وانت ما عندكش اي امكانيه ان انت تولع اي نور. Which sense help you gather information about what's around you when you have little light? اوكي؟ هل ساعتها احنا هنقدر نستخدم السنس اوف فيجن؟ اكيد لا. تمام؟ To see in an area with low light, human need to add light. لو احنا قاعدين في مكان with low light بنبتدي نعمل ايه؟ نعلي الإضاءة شوية، نولع، ندوس على زرار للإضاءة يزود الإضاءة أكتر وأكتر. يبقى to see in an area with low light, human need to add more light. Some animals can see better than humans in the dark. واحنا عارفين المعلومة دي إن في بعض الأنيمالز طبعا they are able to see more or they have sharper sense of sight than the humans. Okay. يبقى we can get light. طب احنا بناخد اللايت منين؟ we can get light أكيد from sunlight، من الشمس، من لو في أي نيران حوالينا، لو احنا في الصحراء بنبتدي نولع نار عشان نقدر نشوف، من الفايرز، من electric light طبعا or flashlight، الفلاش لايت. The eye senses the light and the brain tells you what you are seeing. اللي بيحصل ان بيبتدي اللايت يقع على الحاجة اللي احنا هنشوفها، والحاجة اللي احنا بنشوفها ساعتها بتعمل ريفلكشن، وهنفهم ده بالتفصيل. خلونا نفهم بس الكونسبت العام وبعد كده هنخش كل حاجة بالتفصيل. وبيبتدي الأوبجكت ده يعمل ريفلكشن لللايت اللي وقع على عينيه toward my eye، وده بيسبب لي الايه؟ الفيجن، ده بيخليني أعرف أشوف كويس. طيب تاني activity عندنا hunting with night vision. Human use the sense of light to gather information. احنا عرفنا ان human use the sense of sight to gather information، ودي مش معلومة جديدة ابدا. احنا عرفنا ان كل السنسوري organ وظيفتهم ايه؟ ان هم يعملوا gathering او collecting information from the surrounding area where we are existing, right? يبقى human use the sense of light to gather the sense of sight to gather information about what's happening around them. To see well, human eyes need light. احنا اتفقنا ان انا بشوف علشان في لايت حواليا. طب لو مفيش لايت، لا، عينيا ساعتها مش هتعرف تشتغل. تاني عايزين نثبت الكونسبت ده.
أنا بشوف due to the presence of light في الاريا اللي أنا فيها. طب لو في absence لللايت، لا أنا آسف أنا مش هقدر أشوف. طب ما أنت عندك الأورجن of the sight دلوقتي، شوف بيه. لا، الأورجن of sight ده ما بيشتغلش غير في وجود اللايت، ما بيشتغلش غير في وجود اللايت. تمام؟ يبقى تاني human use the sense of sight to gather information about what's happening around them. To see well, human eyes need light. But in the absence of light, human eyes would need a light. we'd need a light. تمام؟ زي ما احنا متفقين أكيد في غياب اللايت احنا هنبقى محتاجين ايه؟ اللايت. طيب لو مفيش لايت بالليل ممكن نستخدم حاجة تانية اسمها ايه؟ night vision Google. night vision Google. اوكي؟ to see in the dark. طب ايه هي night vision Google دي؟ These are electronic devices that allow better vision in the dark. دي عبارة عن إلكترونيات، تمام، بتساعدنا إن احنا نشوف أحسن في الوقت الضلمة. تمام؟ ودي هي النايت فيجن جوجل دي. These are some electronic devices which help us to see during night. تمام؟ There are some animals that have a structural adaptation in their eyes. في بعض الانيمالز عندهم طبعا structural adaptation جوه عينيهم بتhelp them to see well at night during the dark, for which reason احنا عارفين to hunt their prey such as the fishing cat. عندنا نوع من انواع الكات اسمه الفيشنج كات، ده كات بتاعت صيد اصلا. دي بتبقى عندها specific structural adaptation جوه عينيها مخصوص ليها هي، بتساعدها انها تقدر تشوف بالليل. تمام؟ يبقى احنا لغايه دلوقتي عرفنا ان احنا without light we cannot be able to see around us. عرفنا ان لو انا بالليل ومحتاج اشوف هستخدم ايه، ما انا محتاج اللايت. تمام؟ ولو انا في مكان ضلمه هبتدي ادور على حاجه ديفايس اسمه night vision Google، ودي simply they are electronic devices which help us to see during the night time. اوكي؟ عرفنا ان في there are some animals which are nocturnal which prefer to hunt during the night. اوكي؟ زي الفيشنج كات. دول اكيد هيجي في دماغنا ان هم they have specific structural adaptation in their eyes which help them to hunt during the night time. تمام؟ طب تعالوا نتكلم شوية عن الفيشنج كات. الفيشنج cat it's a wild cat. Okay, wild cat that hunts during the night time as the structure of its eye helps it to find its prey in the dark. Okay, الفيشنج كات دي وايلد كات، كات برية. بتعمل ايه؟ بتهانتس. هي يعني هي سبيشال انها بتعمل هانتنج during the night time as ايه اللي بيساعدها انها تعمل كده بالرغم ان بالليل الدنيا ضلمة. تمام؟ ان structure of its eye helps it to find its prey in the dark. انا هاجي هنا واقف وافتكر النocturnal animal. فلو نفتكر النocturnal animal عندهم super sensory organ which help them to hunt during the night. لو نفتكر السنيك ده ما كانش بيشوف خالص during the night time. طب ايه اللي كان بيساعده؟ ان هو عنده special body part in its face، والبادي part دي بتعمل ايه؟ بتبتدي تحس او to feel the heat of other living organism around it. صح؟ لو نفتكر الأول كانت عندها الهاد بتاعتها بتعمل روتيشن كاملة، روتيشن for 180 degree. لو نفتكر ان الأول كانت بتشوف لمسافات، عندها have extraordinary sense of hearing and sight. لو نفتكر كل الكلام ده. خدنا البات بتعتمد على ايه بالليل؟ هي اصلا مش بتشوف during the night well، فبتعتمد على التكنيك بتاع الايكولوكيشن. هنا النهارده هنتكلم على الفيشنج كات. This is a wild cat عندها specific structural adaptation in its eye which help it to find its prey in the dark. طب ايه هو structural adaptation بتاعها؟ The fishing cat's eyes seems to glow in the dark and that's because لو تيجي تبص على عينين الكات او الفيشنج كات او حتى الكات العادية على فكرة، نلاقيها دايما فيها جلو كده، فيها لمعان جامد قوي قوي قوي. طب ده نتيجة ايه؟ ده نتيجة الستراكشرال ادابتيشن المختلف اللي هناخد اسمه بس later شوية في الكونسبت ده، المختلف اللي بيساعدها ان عينيها دايما تبقى بتلمع وبتضوي كده. طيب they have a mirror-like membrane in the back of their eyes. في آخر عينين الكاتس عموما بنلاقي ان في ممبرين شبه بالظبط الميرور.
شبه بالظبط المراية بتاعت البيت بتاعتنا. طب لما اللايت بيحصل له entering في الايز بتاعت الكات، when light enter its eyes it bounces off، بيحصل له ايه؟ reflection. once ان الايز once ان اللايت دخل العينين بتاع اللايت ولمس الممبرين اللي في اخر الاي بتاع الفيشنج كات، بيحصل له bouncing off او returning back او reflection. بيبتدي يعمل دور المراية، يبتدي يعكس كل النور اللي وقع عليه. يبقى تاني they have ايه اللي بيخلي كل يعني especially الفيشنج كات وكل الكاتس ان هم عندهم ايه؟ their eyes are glowing كده باستمرار، ان هم عندهم mirror like membrane in the back of their eyes. عندهم mirror like membrane in the back of their eyes. في آخر عينيهم بيبقى فيه زي membrane في الآخر بيقوم بنفس وظيفة الميرور. طب إيه اللي بيحصل؟ أول ما اللايت بيبتدي يخش عينيهم ويخبط في الممبرين اللي هو شبه الميرور أو بيقوم بوظيفة الميرور، بيبتدي يرجع تاني، بيحصل له bouncing off، بيحصل له returning back، بيبتدي يرد تاني لبره. تمام؟ allowing the eye to collect more available light. طبعا كل ما يخش لايت يقوم الممبرين ده اكنه ايه؟ اكن انت بترمي لي كوره وانا ببصيها لك، كل ما يدخل لايت او ما انا مبصيه لك اللايت، كل ما يدخل لي لايت او مبصيه لك لايت، فده بيساعد ان انا اعمل collection لمور ايه؟ لمور لايت. and this causes the cat's eye to appear bright. وده بيخلي دايما ان الكات's eyes كلهم عموما زي ما احنا بنشوفهم حتى في الشارع دايما عينيهم ايه؟ بتضوي وبتلمع. تمام؟ يبقى تاني ايه هو الاستراكشرال ادابتيشن؟ هناخده بالتفصيل بعد كده، بس احنا عايزين نفهم الفكره العامه الاول. الاستراكشرال ادابتيشن بتاع الفيشنج كاتس او اي كات ان هم عندهم at the back of their eyes في اخر عينيهم في زي ممبرين شبه الميرور او بيقوم بنفس وظيفه الميرور. they have mirror like membrane in the back of their eyes. ايه اللي بيحصل؟ once ان اللايت دخل الايز بتاعت الكات ولمس الممبرين ده اللي هو mirror like membrane، بيبتدي الممبرين يرجع او يزق او يعمل bouncing off او يعمل reflection او يعمل returning back لللايت اللي وقع عليه. فكل ما يجي لايت وقع عليه يقوم هو رميها تاني مبصيها تاني، كل ما يجي يقع لايت عليه يقوم هو مبصيها تاني. فده بيساعد ايه؟ الانترينج، بيساعد على الانترينج of more light. اوكي and this causes the cat's eyes to appear bright. وده بيساعد ان الكات's eye تبتدي ايه؟ تبان اكتر لمعانه. This adaptation allow cats to have excellent night vision that they use to hunt successfully in the dark. Okay, this adaptation allow the cat to have excellent night vision وبيساعدها جدا ان هي تعمل hunting بالليل كويس وبنجاح. يبقى الفيشنج كات عرفنا ان هي عندها حاجه structural adaptation مميز جدا، انه at the back of its eye بنلاقي حاجه اسمها ايه؟ الميرور لايك ممبرين اللي بتعمل bouncing، بتعمل reflection لاي لايت يدخل عليها، وانس ان اللايت دخل عليها هي بتبتدي تعمل له ايه؟ reflection او bouncing off او returning back to the light. وبعدين ده بيساعد ان دايما more light يقدر يدخل جوه الايز بتاعت الفيشنج كات، وكمان ده بيساعد ان عينين الكات دايما بتلمع زي ما احنا بنشوفها، وطبعا بيديها excellent night vision. نبتدي دلوقتي نتكلم في activity 3 عن السورسز اوف لايت. يعني ايه كلمه سورس؟ يعني الاوريجن. يعني انا دلوقتي عايزه اجيب حاجه تنور لي المكان اللي انا فيه، هبتدي ادور على حاجه بتطلع نور. يبقى ايه هي السورس اوف لايت؟ it is something that gives off او emits its own light. دي حاجه او جهاز او تول، اوكي، او حاجه طبيعيه طبعا زي الصن بتطلع its own light. وعايزك تركز قوي على كلمه own light وهنفهم ليه كمان شويه. زي ايه؟ زي الصن اكيد هي بتطلع النور بتاعها، ودي ايه؟ اكبر او this is the main source of light on earth. عندنا اللايت بالب طبعا، عندنا الكاندل، عندنا الفاير، عندنا الفلاش لايت، كل دول ايه؟ دول source of light لان هم simply بيعملوا ايه؟ بيemit their own light. اوكي؟ طيب there are other objects they don't emit their own light. عشان كده قلت لك ركز في كلمة own light. ساعات نبص في السماء بالليل نلاقي القمر ايه؟ المون ماله؟ منور. طيب هل هو ده source of light؟ لا.
القمر ما يعتبرش ايه source of light. ليه؟ لان هو احنا خدنا قبل كده ان هو اصلا dark body right. بيعمل ايه؟ طب ليه هو it seems to be illuminating like this. They are other objects, they don't emit their own light but they reflect the light falling on them. هم simply بيعملوا ايه؟ بيعملوا reflection. يعني المون مثلا for example بيبان ان هو منور. ليه بيبان ان هو منور؟ لان once ان السان لايت بينزل اللايت بتاعه عليه هو بيعمل ريفلكشن. لكن هو من تلقاء نفسه او بينبعث منه هو النور؟ لا، هو بس بيعمل ريفلكشن لللايت اللي جايه من الصن عليه. بيعمل ريفلكشن لللايت اللي جايه من الصن عليه. تمام. طب نقدر نعتبره ان هو source of light؟ لا، ما نقدرش نعتبره ابدا ان هو source of light. يبقى المون cannot be considered as a source of light although ان هو بيappear ايه؟ بيلمع زي ما احنا شايفين. لان هو بيعمل ايه؟ بيعمل reflection للlight falling on it from the sun. بيعمل reflection. الصن لايت تبتدي ترمي عليه اللايت بتاعها، هو بس بيعمل ريفليكشن، بيرمي اللايت اللي بيجيله بيرميه علينا، بيرمي على الارث، فبيبان ان هو منور لكن في الحقيقه هو اصلا ايه؟ جسم معتم. ايه كمان عندنا بيبان ان هو منور بس هو مش بيطلع النور من جواه؟ زي الميرور بالظبط. الميرور برضو بتعمل نفس الاكشن بتاع المون اولزو ان هي بتبان ان هي منوره وجميله، هي بس بتعمل ريفلكشن لللايت فولينج اون ات. اول ما اللايت بيقع على الميرور بيبتدي ايه؟ يحصل له ريفلكشن، يحصل له bouncing off toward our eyes. تمام. يبقى again انا عندي two sources of light. في حاجات بعتبرها. طيب again نتكلم تاني على sources of light. ان احنا من غير sources of light ما بنقدرش نشوف. احنا فهمنا خلاص ان احنا من غير light مش in the absence of light مش هنبقى ايه؟ قادرين نشوف حوالينا. طب ايه هم source of light؟ This is something that gives off او بتemit اللايت بتاعها its own light زي sunlight, bulb, candle, flashlight او fires. اوكي. في حاجات تانية في other object they don't emit their own light but they make what? They reflect the light falling on them so they are not considered as source of light as the moon and as the mirror. طيب نيجي بقى بعد ما اتكلمنا كتير كده نبتدي نجمع كلامنا. how we can see ازاي البروسيس of vision دي بتحصل. People think زي ما بدأت في أول الكونسبت إن people think that there are light rays that are emitted from the eyes and fall on the object so we can see them but that's not true. بعض الناس بتتخيل إن أنا عناية هي اللي بتنزل لايت على الأوبجكت فبالتالي أنا بعرف أشوف الأوبجكت، بس دي مش حقيقة ودي مش صحيحة على الإطلاق. أمال إيه اللي بيحصل؟ In fact, we can see these objects due to the presence of a source of light. قلنا without a source of light أنا I won't be able to see anything around me. صح؟ قلنا إن لازم مين البطل في عملية الرؤية أو عملية الفيجن؟ هو السورس اوف لايت. زي مين؟ زي اللامب مثلا. تبتدي اللامب الإضاءة اللي نازلة منها أو النور اللي نازل منها يقع على الأوبجكت أيا كان الأوبجكت بقى. human body، واحد صاحبك، بول، دريس، تشير، تيبل، باك، بورد، وات ايفر الاوبجكت، بس اللايت ريز بينزل من اللايت سورس عليه، وبعد ما بيقع على الاوبجكت دي ايه اللي بيحصل؟ الاوبجكت بتبتدي ترميه تاني على عينيا، تبتدي اللايت اللي وقع على الاوبجكت تبتدي تبصيه او تعمل له bouncing off او تعمل له reflection toward my eye. والريفلكشن اللي حاصل ده اللي بيسبب عملية الرؤية. يبقى in fact we can see these objects due to the presence of a source of light. ادي source of light that emits light rays that fall on object، وادي اللايت rays اللي وقع على الاوبجكت. وبعدين بعد ما اللايت rays بيقع على الاوبجكت ايه اللي بيحصل؟ I'm bouncing off these light rays from the object toward my eye to see the object. تمام. يبقى البروسيس بتمشي ازاي؟ اول حاجه عندي البطل بتاعي ان انا يبقى عندي سورس اوف لايت، ادي سورس اوف لايت بتاعي يبتدي ينزل اللايت راي من جواه.
its own light وبعدين ينزل على الاوبجكت، بعدين الاوبجكت تعمل bouncing off او تعمل reflection لللايت اللي وقع ده، تقوم عامله له reflection لفين؟ لعينيا، وبالتالي اقدر اشوف. دي مهمه جدا جدا جدا، ان زي ما قلنا بعض الناس تفتكر ان العين هي مصدر الرؤيه، لا، بدليل ان انت لو وقفت في مكان ضلمه انت مش هتقدر تشوف اي حاجه حواليك بالرغم ان عينك موجوده، لان انت بتفتقد دلوقتي لمين؟ لمصدر الاضاءه، للسورس اوف لايت. لان اللي بيحصل كالتالي، ان السورس اوف لايت بيبتدي ينزل اللايت من عليه على اي اوبجكت انت عايز تشوفه، وبعد كده الاوبجكت بيعمل ريفلكشن، يباصي النور اللي وقع عليه ده، يعمل باونسنج اوف للنور اللي وقع عليه ده، يعمل ريفلكشن، يعمل ريتيرنينج باك للنور اللي وقع عليه toward your eyes, and this causes the vision. And at this point, guys, we have finished the lesson of today. Thank you, and see you soon. This was Mrs. Mira.